والله أنا من وأنا عمري 20 سنة بزرع مزارع، وأنا لسه عمري 55 سنة. أنا مجاور للمزارع الإسرائيلي، بيني وبينه التلم، معه هو بيحكي معي عربي وأنا بحكي معه بالعبري، يعني في بيننا لغة مشتركة، يعني هو بيحكي بلغتي وأنا بحكي بلغته. كناس يهود وعرب ما فيش عندنا أي مشكلة. كحكومة إحنا هو مسموح له يعيش كيف ما بده، عنده مية وعنده كل الإمكانيات. مش مسموح لي أنا أني أعمل ولا أي تأهيل، حتى إعادة تأهيل للمضخة الموجودة بالبير مش موجودة، مش مسموح لي يعني. يوسف مساعيد، مزارع من الجفتلك منطقة طب العجاج وعضو مجلس محلي. طبعا احنا كان عندنا مساحة أرض مغطاة تقريبا، يعني حوالي أنا كشخص حوالي 150 درهم، لسه يعني بزرعش منها 20 درهم من قلة المي. طبعا موجود المياه الجوفية موجودة، المشكلة إصدار تراخيص، إصدار تراخيص لحفر الآبار. عندي 5 طلاب بالجامعة، مرات بنضطر إن نأجل على أساس إن نسد الحاجة، يعني دفع الأقساط والأشياء والمواصلات اللي بتضطر إنها تروح للجامعة كطالب. الناس اللي مزارعين بدهم يتركوا هالمجال، يعني عدم وجود المي وعدم وجود سبل العيش الكريم حالة دون ذلك. يعني الهدف معروف إنه تضيق على الناس على أساس إنه ما يقدروش يوجدوا سبل العيش، إنهم يعيشوا ويكملوا وحياتهم الموجودة على النمط اللي هم موجودين فيه. حالة إن الأرض كانت خالية، بده يجي مين يشغلها، بده يجي طبعا مين الموجود؟ جاري اللي هو الإسرائيلي.